بسم الله ولا قوة إلا بالله. عملنا لباس الحورية الآن ووصلنا إلى نهاية الوجه الأول. عملنا هنا 3 أنصاص عواميد، ثم في هذا في المنتصف، ثم في الطرف ما بين الصدفتين عملنا 3 أنصاص عواميد، كذلك هنا إلى نهاية السطر، ثم حشوات وسطر آخر من الحشوات. ممكن بأي طريقة. بالنسبة للمدس اللي أنا عملته من قبل، سويت هنا عمودين ثم سلسلة ثم عمودين ثم سلسلة ثم عمودين، كما لو كنت بسوي حشو بطانة لكن بدون سلسلة بينهما. بعد كذا السطر اللي بعده كذلك عملت عمودين لكن بدون سلسلة، عمودين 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 عشان أنقص شوي من سمك المدس، وبعد ذلك أو من عرض المدس، وبعد ذلك عملت هنا حشوات في الأخير، آخر سطرين حشوات. نلاحظ هنا في لباس الحورية راح يجيك بشكل كأنه مثل تقريبا شكل دائري. طبعا هنا نبدأ نكمل الذيل أول، ثم نبدأ نعمل الجهة الخلفية. الجهة الخلفية نسويها قطعة مستقلة لحالها ونشبكها بمنزلقات، ونلاحظ أننا ما نشبكها للنهاية، نشبكها شوي، نخلي مسافة معينة علشان لما يضغط الطفل يبدو كما لو كان من الوجهين. طيب نبدأ هنا. نحاول نجيب الخيط نفسه، ثم بعد ذلك يتم التبديل. ممكن إذا بنبغى نسوي نفس طريقة المدس نشبكها من بداية الصدفات، يعني بداية الطبقة الثانية. نبدأ هنا نعمل حشوات، ثم إذا وصلنا هنا ما نكمل، نبدأ نشبك من هنا. ممكن نسوي الحركة هذه نفس الشيء، نبدأ بحيث نبدأ من هنا ثم نشبك هذا بهذا، خلاص ما نكمل هنا، نبدأ نكمل هنا حشوات عشان يكون أقوى. ممكن إني أسوي طريقة أخرى، أي طريقة تعجبكم ما في إشكال، لكن أنا بسوي الطريقة اللي معروضة في صورة الواجهة تبع المقطع. سويت غرزة البداية، لاحظتوا هنا غرزة البداية عادي. تمام. بعد كذا أشبكها من ألاحظ هنا خليت أول سلسلة، ثاني سلسلة، ثالث سلسلة، في الرابعة بعمل هنا مباشرة سلسلة. تمام. وأشد عليها شوي. طيب وأسوي بعدها سلسلة أخرى، يعني بسوي نصف عمود مباشرة الحين. تمام. سويت بنفسه، يعني ما حسبت الأولى كما لو كانت ارتفاع، لا. كذلك هنا سوينا عدد 3 أنصاص عواميد. بعد ذلك في المنتصف أعمل 1 2 3. تمام. بعد كذا أعمل هنا 1 اللي بعدها. تمام. كذا نكون سوينا نفس الشكل. ممكن نسوي واحد ثاني عشان يصير تماما نفس الاتجاه. ما راح أشبك من هنا لأن هذا لباس حورية قصير، يعني ما يحتاج إني أختصر الطول. أما هنا احتجت إني أختصر الطول، هنا طويل المدس، فبديت من الغرزة في الصدفة الثانية. تمام. طيب نكمل. نرتفع هنا 1 2 3 4. تمام. لأني ببدأ أعمل ألف عمود بلفتين، لكن أنا بسويه بطريقة مو من هنا إلى هنا، لا، باتجاه هذا
كما لو كنت بقلب الشغل واشتغل كذا عشان يصير بشكل متساوي تقريبا. يعني بدل ما اني اسوي كذا عمود خلفي ادخل من هنا الى هنا، لا بسوي عمود خلفي لكن باتجاه كأنه عمود امامي من الجهة الثانية. تمام. يعني اشتغلت بهذا وهي نفسها هذه فوقها اشتغلت عمودين امامي، عمود بلفتين ثم ثانية. تمام. نفس الشكل نفس الطريقة، كأنه عمود أمامي من الجهة الثانية نفس الشيء. طيب نفس الشيء ندخل بالغرزة اللي مباشرة بعدها على طول، يعني كأني سويت فوقها وتحتها. لاحظوا. تمام. الحين لفتين كذلك نفس الشيء بعدها. طيب هنا بسوي 4 خطوط الآن مو ب3. نفس الشيء لفتين لكن بعمل تمام. نفس الشيء عمود بلفتين. طيب اللي بعده نسوي كأنه أمامي نفس الشيء. اللي بعده كم صار عندنا خط؟ 1 2 3 4. تمام. الحين خلصنا. هذا آخر 1 نسوي فيه 2 عفوا. سويت الآن عدد الخطوط بتصير عندنا. نلاحظ هذا الأول هذا الثاني وهذا الثالث هذا الرابع. إذا بغينا نسوي 3 نقسم على 3. الحين قسمت اللي موجود كله. ممكن إحنا بطريقة معينة قاعد نعد ونشوف كم يقبل القسم عليه ونقسم. أنا مباشر الحين عندي العدد بسيط فمباشر يوضح عندي إنه بعد كل 2 أسوي وحدة، بعد كل 2 أسوي وحدة أمامية. فهذه خطوط، هذه اللي بارزة هي الخطوط.